السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم. ما بقاتش عالم سلمى، فبدلت السميه. فشحال مرة كيجيني message في l'email كيقول لي خاصك تبدلي سميه القناه، فانا بدلتها ودرت سلمى وهارون، يعني سلمى and هارون اللي هو ولدي. الله يخليه ليا ويخلي لكم كاع وليداتكم ان شاء الله يا رب. فغنبقى نشارك معكم اي حاجة كناخذها لولدي وشي حاجة الحوايج اللي كيخصوني. فهذا هو غيكون محتوى القناة ديالتي على حساب تغيير السميه. المهم شحال هذه ما شاركت معكم شي فيديو اللي كنحاطه به التعليق بصوتي، فجيت اليوم هاد المشتريات ديال بارا من بارا ومن ال pharmacien ليا ولولدي، جيت نشارككم معكم ونخلي الراي ديالي في هاد المشتريات. واول حاجة اللي كنصحكم بها واول حاجة اللي غنبدا لكم بها اللي هو هاد liniment باش كنمسح السياج ديال ولدي. الصراحة زوين بزاف، من ماركة ديال جيلبير ديال la France، ماركة الفرنسيه. خطير هاد liniment صراحة، كنصح به كاع البنات المقبلات على الولادة اولا اللي عندهم bébé صغيورين، كنصحكم بهاد liniment. صراحة تسالى لي واحد وخديت واحد اخر، كاين فيه لتر وكاين فيه كنظن نص لتر، نص لتر. فانا كناخذ هاد الكبير، خطير بزاف زوين، خذوه. بزاف اللي كيعرفوه بزاف اللي ما كيعرفوش، فهذا زوين بزاف، ما كيخليش الطياب نهائيا les bébés من السياج ديالهم، ما كيخليش كاع الطياب، كنصحكم به بشده. وثاني حاجة اللي هي الدوسيه. هاد الدوسيه هادي اشنو الدور ديالها؟ هاد الدوسيه كانت نصحتني بها جارتي، فكانت ولدي جاتو التوته، توته، فدرت ليه كينطه ما قداتش فيه، mais نصحتني بدوسيه. الا كان اللي عندكم ال bébé ولا مقبلات انكم باغيين تولدوا يكون عندكم bébé، كنصحكم بشده بدوسيه، بلاش ما تاخذوا كينطه، فخذوا دوسيه ما كتخليش التوته نهائيا. فجاتو انا ولدي شاق تقريبا شي جوج مرات، فدرتها لي دقه بطلة ما بقاتش فيه التوته نهائيا. الصراحة زوينة دوسيه، بقاو تاخذوها وداوموها لوليداتكم، فزوينه بزاف. ودابا غندوزو لهاد السكاته ديال الفواكه. السكاته ديال الفواكه كتبداو تستعملوها لوليداتكم من 4 mois plus، يعني من 4 شهور الفوق. كتحطوا لهم فيها البنان، سواء كطيبوه سواء خضر. انا درت ليه البنان ودرت ليه كذلك التمر وخليته كيعضها وكيمصها. صراحة زوينة، نفعاتني هاد السكاته ديال الفواكه، استعملوها لوليداتكم من 4 mois plus، زوينة بزاف. وبالنسبة للحليب اللي كنستعمل لولدي وجا معاه هو نوفالاك. صراحة زوين وافقو، ما كيديرش الوجيعات، ما كيديرش لي الردان بزاف. فاستعملت شحال من واحد واستعملت جوج، غير جوج، وهذا هو الثالث اللي جا معاه. فكنت استعملت اسي هذا نان في ال clinique، وموراها كان خديت ليه واحد la marque واحد اخر، صراحة ما جاش معاه، سويسلاك ما جاش معاه، فخديت نوفالاك صراحة جا معاه. وافقوا كاع بزاف زوين. ما عرفتش نتوما اللي كتستعملوا لوليداتكم، كاين شحال من marque، ولكن هاد ال marque انا جا مع ولدي. بالنسبة للرضاعه، كنت خديت هذه مورا اللي كنت كنستعمل ليه في الاول، فهذه ما جاتش معاه، ف une fois حط ليه هذاك الراس عواج وثقيله والزاج ديالها مزوينش الصراحة. هذه ما خديتها وما استعملتهاش ليه هاد الرضاعة. بالنسبة هاد ال coton كناخذ ديال جيلبير، ما لقيتهمش، خديت هادو، خديت هاد la marque، فتما زوينين، ولكن ديال جيلبير صراحة هما اللي زوينين، هما اللي كنستعملهم ليه. كنفزكهم وكنمسح السياج ديالو بشوية الشامبوان. زوينين حتى هادو زوينين. وبالنسبة لهاد crème hydratante ديال لا روش بوزاي، اول مرة كناخذو، باقا ما استعملتوش، غير نستعملو ان شاء الله ونخلي لكم فيديو عليه. فانا اول مرة كناخذو. وبالنسبة لهذا الماورد اللي كما كتشوفوا، هذا خديته من ال pharmacien، نفعني بزاف هذا الماورد. بالنسبة للحرارة اللي دازت فما كنحس بها رون ولدي انه جات السخانه في يدياتو ورجيلاتو، وحتى راسو كنرشو عليه فكيبرد الصراحة وما كيبقاش يتحرك، كيبقى يتحرك بزاف وكيفيق. فصراحة نفعني هذا الماورد، ديروا الماورد لوليداتكم اللي عندهم الوليدات الصغيورين حديثي الولادة، يعني اللي زايدين ما كبارش بزاف، فاستخدموا ليهم او رشوا عليهم الماورد فكيهبط ليهم الحرارة، صراحة زوين بزاف. واخر حاجة هو هاد الماء العينين باش كتشلو عينيكم، كيشلل العينين كتبغيو تنعسو كتستعملوه، زوين بزاف، تا هو خديته من ال pharmacien.